السلام عليكم. اذا كيف ما قلنا بسم الله على بركة الله غادي نشوفوا سيستم دو كومون راي، يعني واحد السيستم اللي هو ديفلوبي ماشي بحال السيستم كلاسيك، ماشي بحال الموتور ديزل كلاسيك، ماشي بحال الانجيكسيون كلاسيك. سي اون انجيكسيون اللي هي سبيسيال، وغادي نعرفوا علاش هي سبيسيال. الو نشوفوا الديفينيسيون الاول. قال لك on entend par système common rail un système d'injection diesel dont les injecteurs sont alimentés par une rampe commune et pilotée électroniquement par un calculateur d'injection. Contrairement à l'injection classique, il n'y a plus de pompe d'injection, mais une pompe haute pression. اشنو بغا يقول لنا هنا؟ يعني بغا يميز لنا واحد لي كاركتيرستيك. اول حاجه ان l'injection common rail فيها une rampe، c'est-à-dire une rampe، فيها une rampe. الا شفنا لو نيميرو 5 هنا غادي نلقاوه في الطابلو، هو سي une rampe commune. اشنو الدور ديال هاد لا rampe؟ الا لاحظنا لومبلاسمون ديالها غادي نلقاو عندنا اون بومب هوت بريسيون اللي كتجيب لينا الغازوال دو ريزيرفوار، ومن بعد كتصيفطو فيغ لي زانجيكتور. ولكن هذا الغازوال كيمشي سو هوت بريسيون. الا لاحظتوا هنا اون روج، راه كاين كذلك في ليشيل كاين روج، سي لا هوت بريسيون. هاد لا رومب هادي هي سبيسيال، يعني بحال سيتيرن. ناخدو مثال ديال سيتيرن، يعني كتجمع لينا الغازوال ولكن سو بريسيون، يعني خصو يكون خاضع لواحد لا بريسيون. وغادي نشوفو لا فالور ديال هاد لا بريسيون. من بعد كنلقاو واحد الكابتور ست. هاد الكابتور ولا ليميتور اللي كيعبر لينا شحال لا بريسيون اللي كاينه في لا رومب. يعني لا رومب هادي ما خصهاش تكون فيها واحد لا بريسيون اللي هي اكسيسيف ولا نقولوا مفرطه. الو نرجعوا للديفينيسيون. اش قلنا اون نونطون با سيستيم كومون راي. اش كتعني بعدا كومون راي؟ هي شجره مشتركه. الا شفنا لا فورم ديال لا رومب غادي نلقاوها بحال شي شجره وخارجين منها جذوع، سيتادير انها شجره مشتركه وكيخرج منها جذوع. وكنعرفوا ان الشجره كتفرق نفس الكميه ديال الغذاء بالنسبه كاع لي غاسين، كاع الجذور. كذلك هنا بالنسبه للاروم كتفرق نفس لا بريسيون بالنسبه كاع لي زانجيكتور. اذا لا جينا نشوفوا هنا قبل لانجيكتور ل1 و2 3 و4 كاين نفس لا بريسيون، ماشي بحال لانجيكسيون كلاسيك. كنا كنلقاو لا بريسيون الا كانت في الان ما كتكونش في الدو، ما كتكونش في التروا، ما كتكونش في الكات. باغ كونطخ في سيستيم كومون راي كنلقاو نفس لا بريسيون. اذا شكون اللي كيتحكم لينا في لانجيكسيون؟ سي لو كالكولاتور. الكالكولاتور هي اللي كتحكم لينا في لانجيكسيون، غادي نعرفوا كيفاش. اذا قلنا اون نوطون با سيستيم كومون راي، يعني الشجره مشتركه اللي كتنشر اترافير لي راسين l'injection. Un système d'injection diesel dont les injecteurs sont alimentés par rampe commune. وعرفنا شنو هي لا rampe commune et piloté électroniquement. يعني هاد لي زانجيكتور ماشي ميكانيك. هنا غادي نسوبريميو لو رول ديال لي زانجيكتور ميكانيك، غادي نتكلموا على لي زانجيكتور الكترونيك، وغادي نعرفوا الانواع ديالهم ان شاء الله. الكترونيكمون باغ كالكولاتور، يعني شكون اللي كيتحكم لينا؟ كالكولاتور. هنا كيف ما تكلمنا في الدرس السابق انه ملي كان اون فوا كنهضروا على كالكولاتور كنهضروا على دي كابتور ودي زاكسيونور. بالدارجه كنهضروا على معلومات خاصها تاخذهم هاد الكالكولاتور، وكنهضروا على اوامر خاصها تعطيهم هاد الكالكولاتور. كونتريرمون على لانجيكسيون كلاسيك، قال لك عكس لانجيكسيون كلاسيك il n'y a plus de pompe d'injection. هنا ما كنتكلموش على بومب دانجيكسيون بحال البومب اللي شفنا البوش تيب ا وشفنا في او. ماشي بحالهم. هاد لا بومب هادي، هاد لا بومب اللي هي سيتويي هنايا وغادي نلقاوها كذلك هنايا اللي هي اونتريني باغ لو موتور بيان سور. هاد لا بومب عندها جوج الخصائص. ماشي هي اللي كتعبر لنا الدوزاج عكس اللي شفنا، ماشي هي اللي كتعبر لنا الدوزاج عكس اللي شفنا في لانجيكسيون كلاسيك. ماشي هي اللي كتعطينا لوردر ديال لانجيكسيون، ماشي هي اللي كتعطينا امتى تمشي لانجيكسيون لواحد السيلان. لاحظتوا هنا كيدخل لو غازوال سو بريسيون عاد كيتفرق، ولكن شكون اللي كيعطينا لوردر؟ شكون اللي كيعطينا لوردر دانجيكسيون؟ سي لو كالكولاتور. اذا كاين جوج اختلافات. Contrairement à l'injection classique, il n'y a plus de pompe d'injection mais une pompe haute pression. كاينه ما كنبقاوش كنتكلموا على بومب دانجيكسيون، كنتكلموا على بومب هوت بريسيون. يعني الدور الوحيد ديالها شنو هو؟ سي دوغمونتي لا بريسيون دو غازوال صافي.